سلام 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 سلام. هاديك تشيكو. Hello. Up. هنا هذا خصني ندير له pin. السلام. جايين كاملين كتسناو ال produit ولا غير جايين ولا الاسئلة؟ محال واش نجاوب اليوم على الاسئلة. هادو والله الا داير معايا زوين، عرفتي غنطفيه غيتبدل. كنبان ناضي ما كاينش. من هذا راهم كيشريو ال ring light، هذا راه صغير وقاضي غرض، اما داك الكبير تولي كتبان ولا ما نقولش لك. غا جايين مرحبا مرحبا. Hi، كنتسناو ال produit ضروري، لا ضروري ال produit وغنهضر معكم على ال packaging، وغنقول لكم كما قلت لكم 4 ديال الناس اللي déjà قيدتهم عندي في اكسل راهم ربحوا، مازال حتى اليوم غادي يربحوا جوج. نشوف جوج هنا oui غيربحوا جوج. المهم في الاخر غادي نوصلوا ل 10 الناس اللي غادي يربحوا قبل. ماشي كيما في الفيديو ما قلتش دراسة، الفيديو قلت لكم واحد السيد اللي دار واحد التجربة وسجلها. دابا نشوف شوية نتسناو الناس، عزيز علينا داكشي اللي جينا. الله الله، نتسناو غير شوية باش نبداو صافي. نشوف. يا شكرا شكرا شكرا. الله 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 الله. عرفتي راه ديما عندي هذا المشكل، الناس اللي كيدويو معايا في ال private راه يعرفوا بان عندي مشكل في الكتابة، كنكتب كيتبركوا ليا جوج ثلاثة ديال كيجي مبرك. هو هذا. لا ماشي suspense، لا ما قراب، حنا غنبداو. نبداو بعدا بشنو سميتو، نشوف packaging تقريبا. هذا اللي غادي نشكر هبه اختي الصغيرة هي اللي صوبات. المهم كنت بغيت des enveloppes كحل صراحة، ومع دابا المشكل ديال الكوفيد كاين مشاكل في ال transport، المغرب ما فيهش enveloppe كحل، كنسولنا مكتبات وداك الشيء. اش غنقول لكم، ما عندهمش. Donc قالت لي بلاش انا غنصاوب لك enveloppe ات، donc صنع يدوي. Les enveloppes هما فين غادي يكون ال produit. حيد commentaire، ما كنعرفش كيفاش تحيدوا commentaire، انا ما كيحيدوش commentaire. شوفوا اللي ما بغاش يشوف les commentaires يكحز. فاطمة الزهراء، عرفتي شحال من واحد م réservé بلا ما يعرف ال produit. ما نقولش لكم ما يمكنش، واخا على ال produit صافي ما يبقاش. وما جايبش بزاف صراحة، ما جبتش بزاف حيت ما عارفش زعما صراحة، ما بغيتش ن investir في شي حاجة اللي ما غديرش. Donc جبت produit ات صغار، بغيت نشوف واش بعدا واش كاين بنادم اللي غيبغي يشري ولا ما كاينش بنادم اللي غيبغي يشري. Mais apparemment من هاد الناس اللي غير réserv او كاين كاع هنا اللي صيفطو شوية الفلوس، كاين بنادم اللي شرا صراحة المقربين. Donc واقيلا غادي يتسالى هادشي. المهم ما عليناش، كما قلت لكم غادي يكون البيع ما غيكونش هنا، غادي يكون البيع في هاد ديما بالدارجة. هو اللي غادي نبيع فيه. ومازال غادي نهضر لكم على هاد ال concept هذاك اللي بوحدو شنو غادي يكون، زعما شنو غيكون فيه. المهم كما قلت لكم غادي يوصلكم ال colis، نشوف غادي يوصلكم بحال هكا فيه هاد stickers مسدود. المهم غيكون مسدود، غيكون واحد ال message، لا ما يكون، غيكون message لداخل. معليش ال produit غادي يوصل شنو فيه. بعدا راه كاين، عرفتي شحال من واحد عرف ال produit، ما نقولش لكم. كاين اللي عرف ال produit، عرف الثمن. اليوم ما غنديروش الثمن، غنديروا واحد الحاجه، الناس اللي غيربحوا هما اللي غادي يجيبوا الثمن. بعدا غادي، حيت مور live مباشره، ما غنتعطلش في ال live، بعدا واحد 20 minutes كاع. مور live غادي نحط ال post اللي فيه زعما ال produit، غادي نحط تصويره بال produit وغادي نحط لكم الشروط ديال الاخرين. شي راه الناس عارفين، هما كيقولوها. اهلا اهلا اهلا. المهم ما عليناش. ال produit شنو غيكون؟ produit بسيط صراحه، كما قلت لكم كيعاون على الناس. produit اللي هو، اسمع اسمع، كيتحرك. صراحة لا ماشي bavette، ولكن غنهضر لكم، انا نهضر معكم صراحة بزاف ديال الحوايج. المهم بلا ما نتعطلوا، صراحة produit غادي يكون بسيط، هو هذا ال produit. produit غادي يكون بسيط ديال النعاس. علاش هادي ديال النعاس؟ خصكم تعرفوا بعدا علاش، خصكم تشوفوا كي داير. المهم غتكون كحلة صراحه، كاملة كحلة بحال هكا، مطبوع فيها ال product. المهم الغرض زعما علاش درت هذا ال produit هذا؟ فكاين بزاف ديال الحوايج اللي دفعوني ندير هذا ال produit. اولا انا ملي كنعس، فالا كنتو كتشوفوا ستوريات ديما كندير واحد العصابة على عيني حيت عندي مشكل في النعاس. علاش عندي مشكل في النعاس؟ فالضوء، كما كنت قلت لكم، فكنت درت واحد الفيديو على النعاس، بزاف اللي اصلا مازال تيعانيو من النعاس. ملي درت زعما الفيديو على النعاس، راه كنت ذكرت بان من احسن حاجة هو اننا نحاولوا نخلقوا الظلام. خصنا نحاولوا نخلقوا الظلام في l'environnement اللي عايشين فيه باش الدماغ يقدر يفرز الميلاتونين. donc الحاجة اللي كت manipuler ولا زعما اللي كت simuler هاد الظلام هذا، فهي ملي كدير شي حاجة على عينك، ملي كدير هاد العصابة على عينك، وهذه مهم تيستيا، ف شنو سميتو، ف كيزيد لك الظلام. كل ما كيزيد الظلام كل ما ال niveau ديال الميلاتونين كيطلع، اللي هو واحد الهرمون. Donc هاد العصابة هادي ماشي غير زعما ماشي العصابة بصفة عامه. شنو كدير العصابه؟ فكتجي المهم كدير لكم الظلام. وكانوا داروا واحد l'étude، داروا المهم على الظلام، زعما داروا واحد العصابات ولقاو بان ماشي كتزيد لكم ال niveau ماشي كتزيد لكم السوايع اللي كتنعسوا فيه، mais كيطلع صراحة ال niveau ديال، كيطلع ال qualité ديال النعاس. هذاك النعاس شوية اللي غادي تنعسوا تيكون qualité احسن. ومازال غادي ندير لكم فيديو ماشي على هذه بطبيعة الحال، ماشي زعما على العصابة هذه اللي عندي، غندير لكم بصفة عامه. ممكن ديروا ازار، ممكن ديروا شي حاجه. غير هو جيت انا ودرت ال product بحال هكا. بزاف الناس كانوا تيقول لي دير تيشيرتات، دير هادي، دير هادي. Le support، انا عندي بواحد المبدا، هو علاش كنت قلت لكم من الاول، صراحة كنت قلت لكم من الاول في ال page هنا، فماشي مثلا تيشيرت غادي تجي غادي تلبسو ما غيزيدك شي حاجة كبيره، ما غيزيد شي حاجة كبيره. هذه انا كتبان لي بان عندها valeur ajoutée، انا كنستعملها، الناس هما كي زعما اللي كيبغيو يحسنوا نعاسهم فغتشوفوهم انهم كيديروها. Donc ملي طاحت لي هاد الفكرة قلت بلاتي غادي ندير هادي، منها اللي باغي يدير support فهي هذيك، اللي زعما اللي محتاجها حتى هو كذلك. وهادشي علاش طاحت لي الصراحة العصابة ديال الناس. والمشاريع الاخرى مازال غادي نخليها حتى نشوفوا كيفاش غادي يتحرك هادي. المهم هذا هو ال live، زعما هذا هو ال product اللي قلت لكم، هو هاد العصابة ديال الناس. مازال غتشوفوا التصاور et tout. وراه بزاف ديال الناس اللي جابوها صراحه، بزاف ديال الناس اللي عرفوها، بزاف ديال الناس اللي عرفوها غير من تما. Donc هو هذا ال product غادي يكون بحال هكا، بسيط وناضي. دابا شنو كيبقى؟ كيبقى الثمن. صراحة الثمن فكما قلت لكم غادي تقولوا زعما تما منا نيت الناس غادي يربحوا في هذاك ال post اللي غادي نديرو على الثمن، و تقدروا ديروها ماسك ديال كورونا. لا، ماشي ماسك ديال كورونا، هي كتجي ولكن ماشي ماسك ديال كورونا. Bon هو هذا ال live صراحة كان على هذا الماسك هذا ديال النعاس، اللي هو ال produit الاول اللي غادي يكون اول product. وماشي غير هذا الشيء، فغادي يوصلوا معاه شي بعض الكادوات الصغار اللي رمزيين صراحة. فكاين جوج حوايج، عندنا واحد stickers. عندنا واحد stickers اللي غادي يجيو، اللي غتقدروا الناس اللي كيبغيو زعما يديروهم، غادي يكونوا بحال هكا، كيجيو بحال هنا. فين دايرهم؟ دايرهم في التليفون اللي فيه ال live. نشوف الاخر. داير واحد sticker صغير كيكون بحال هكا. بالنسبة للناس اللي كيعجبهم ال concept، الناس اللي كيبغيو يديروا التشجيع، فهاد الشيء اللي غادي يكون صراحة في ال product. و shipping زعما تصيفط غادي يكون inclus في ال prix. على داك الشيء ما بغيتش ندير زعما، حاولت نفكر حتى في ال livraison كيفاش تكون باش نحاولوا ما امكن نقلوا الثمن، حيت بزاف ديال الحوايج، بعدا بغيت نقول لكم بزاف زعما ديال الناس اللي ما عارفينش ال concept، واش جداد واش قدام واش، المهم مازال ما عارفينش ال concept بالضبط ديال ال fitness بالدارجه. كما قلت لكم، الغرض ديالي هو انني نبسط ال fitness بصفة عامة وتكون في المتناول ديال الجميع. هادشي اللي كاين. وملي كنقول ال fitness راه ماشي غير الرياضه، فال fitness فيها بزاف ديال الحوايج، fitness فيها فهمتي الاسلوب ديال الحياة كامل. donc على داكشي كتشوفوني كنبازي الماكلة ديالي على الحوايج اللي عندنا في الدار، على الحوايج اللي كناكلو، ماشي البروكولي، ماشي ال saumon، ماشي داكشي الكينوا، ماشي شي حاجة اللي ما عندناش هنا. فكنحاول ما امكن انني نبسط ونوريكم زعما حتى ال products اللي ما خدامينش راه كنقول لكم ما خدامينش، المكملات كذلك اللي ما خدامينش كنقول لكم ما خدامينش. على هادشي باش حنا نحاولوا ما امكن اننا نتفاداو الفلوس اللي مخسوره غير هكاك، حيت ثقوا بيا كاين شي حوايج فهمتي شي مرات اللي غتزيدوا غير فلوس غير هكاك بدون فائده. المهم هذا هو الغرض ديالي. donc من الاثمنه اللي كنت كنشوف صراحه، فراكم عارفين كما من الاول كما بديت فكنمشي ديما تقريبا بال minimum. بطبيعة الحال غادي يكون فيه marge، انا كنجيكم نيشان، اللي كيعجبو غادي نربح منه شي حاجه، ولكن ماشي غنربح منه انا. الغرض ديالي غنربح منه فهذاك الشيء اللي كنتو كتقول لي support، دير تيشيرت ولا دير هادي ولا. المهم ما بغيتش انا نجي ونقول لكم زعما اللي بغى يدير PayPal ولا Patreon ولا شي حاجه، لا. ايه ممكن تعاونوني تعطيوني شي حاجة زعما à part l'information، انا l'information كنعطيها هكاك، ولكن اللي بغى يعاون فكنبغي نعطي شي حاجة اخرى بالمقابل، ماشي غير تعاون ديال فابور، ماشي غير support هكاك فهمتي. فال support يمكن لي ندير PayPal، يمكن لي نحط لكم ال RIB تصيفطوا زعما الناس اللي تيقولوا لي ال support، ولكن à part زعما l'information داكشي اللي كنعطيو مازال غنعطيو وغنبقى ديما كنعطي داكشي فابور، حيت في هذا العالم الحاجة الوحيدة اللي كتكبر ملي كتبارطاجا هي المعلومه. فاي حاجة شاركتها مع شي الاخر كتولي مقسومة على النص. كانت عندي 50 درهم عطيتك النص، غتبقى عندي 25 وانت 25 معلومه. الا كانوا عندنا جوج معلومات وعطيتك جوج معلومات غادي يوليو عندنا اربعة ديال المعلومات. الحاجة الوحيدة اللي كتكبر هي المعلومه، وهذا هو ال concept ديال ال page. هاد ال product كما قلت لكم فدرتو بالنسبة للناس اللي تيقولوا لي زعما بغينا نسيبورتيوك ولا كيفاش نسيبورتيوك، ولكن انا ما غنتقبلش انني تجي واخا عطيتك معلومه، ما غنتقبلش انني تجي وزعما تعطيني واخا كتبان لي ناقصه فهمتي. واخا انا شخصيا مبادئ ديالي ما غتسمحش ليا انني نقبل من عندك فلوس هكاك، لا داكشي حاطو انا لله في سبيل الله، ولكن ما تجيش زعما وتعطيني فلوس هكاك. لا بغيتي شي حاجة خصني نعطيك شي حاجة بمقابل، ما نبغيش نحس براسي. المهم غتكونوا فهمتوا بزاف ديال الناس زعما اللي غيكونوا بحال هكا. بالنسبة لهذاك غادي يكون كما قلت لكم l'enveloppe غادي يكونوا فيه stickers اللي غتقدروا زعما تحطوهم في شي بلايص. غادي يكون بزاف ديال الحوايج في المستقبل، داكشي علاش مازال زعما ملي غتشوفوا ملي غنهضر معكم غنطلب منكم بطبيعة الحال شي حوايج، حيت مازال جايين بزاف ديال الحاجات في المستقبل القريب. وبالنسبة للناس اللي غادي يكونوا بعدا الاولى 100 الاولين اللي غادي يشريو ال product، بطبيعة الحال غادي يكونوا spécial. ما غيمكنش زعما انا غن investir في الناس اللي غادي يثيقوا في اللي اصلا تايقين، بما انكم زعما متبعين ال page كتفاعلوا حاضرين ال live راكم déjà تايقين في ال page، ولكن 100 الاولى يخصهم شي حاجة extra على الناس الاخرين. و صافي هادشي اللي غيكون صراحه. وكما قلت لكم البروجيات انا كنشوف زعما على حساب التفاعل ديال ال market، حيت ما يمكنش ليا نضحي بزاف ديال الحوايج على شي حاجة اللي ما غتخدمش. فمازال l'information كما قلت لكم غتبقى ديما بطبيعة الحال. البرودويات غادي نشوف على حسب التجاوب كي داير. زعما كاينين بزاف ديال البرودويات اللي جايين. ال produit الجاي اصلا غتبقاو تشوفوا غير في ستوريات، حيت ال produit الجاي واعر، غتبقاو تشوفوه انطلاقا من شهر 10. وهذاك غيعطيكم زعما نظره على فين الاتجاه ديال الصفحة اللي غنمشيو زعما في المستقبل، كيفاش غادي نديفلوباو. وحيت الغرض ديالي هو انني نبسط هذا الشيء في المغرب، حيت بزاف صراحة les accessoires، الحوايج، بزاف ديال داكشي ديال الرياضه، اي حاجة متعلقه بالرياضة في المغرب مازال محتكرينها، مازال مطلعين لها الثمن في العالم كامل الصراحه. ولكن كاينين شي وحدين في العالم اللي المهم تيديروا زعما تا هما شي حوايج اللي رخاص، شي حوايج ال prix ناقص، ولكن ماشي بالضرورة ال qualité ناقصه، لا، غير كيحيدوا شي حوايج. وغادي نشرح لكم من بعد زعما، حيت الناس اللي ما عارفينش، فالماستر اللي خديته هنا في باري فهو في ال marketing، في البيع والشراء. donc غير باش تعرفوا زعما بزاف ديال الاساليب اللي كنديروهم، اللي ممكن زعما نقادو بهم، واللي كيستعملوهم زعما هذوك الماركات الكبار، هما اللي كيطلعوا الثمن. هذاك الشيء هو اللي كيطلع الثمن. داكشي مازال غادي نبقى نشارك معكم زعما ال marketing كي داير، زعما شنو كاين، ها شنو ما كاينش. فيه كان معكم صابر. لا لا، دا فيه غير fitness بالدارجه. غيبقى واحد الحاجة اللي غتقرب زعما تقربكم اكثر من الصفحه. ما غنبقاوش غير digital، غادي نحاولوا نخرجوا لارض الواقع. هذا غيكون اول خروج ونشوفوا المهم شنو كاين من بعد. oui، راه ما كتجاوبش، ما كنتش كنقرا، حيت ما يمكنش لي زعما نركز على جوج حوايج، ما يمكنش لي نقرا هنا الرسائل ونحاول نوصل لكم الفكرة اللي عندي. المهم هي هذه كما كتشوفوا ديما بالدارجه، هو اللي غادي يكون زعما فين غادي نقدروا نديروا التبادلات التجاريه، باش تبقى ال page، باش ماشي زعما غنقول لكم لا هنا ولا à chaque fois تبقاو تشوفوا البرودويات هنا ولا شي حاجه. لا، اللي بغى ولا اللي قاد ولا هذا ديما بالدارجه، اللي ما قادش ولا اللي ما باغيش مرحبا. ال page فهمتي غتبقى نفس الحاجه، ما غيتبدل والو في ال page. بغيتي تاخذ ال produit مرحبا، ما بغيتيش تاخذو مرحبا، ديما هادشي كاين. الفيديوهات غادي يبقاو، les posts غادي يبقاو، المعلومات غادي يبقاو. هو هذا. بغينا نرجعو نقراو. دابا نهضر لكم مع الوزير. الكريدي صافي. لا لا، دابا تشوفوا produit رخاص، ما عليناش. المهم اليوم ان شاء الله غيكون دابا شوية زعما غادي يكون، صافي انا طفيت PC، شي قلت لكم التبادل كبير. غادي نحطهم في هاد ديما بالدارجه، وتمنيت غادي يكونوا من ال comment هما الناس اللي شي وحدين منهم زعما اللي غادي يربحوا. و وشنو هو ال produit؟ هانتوما غتشوفوه في شنو سميتو، في التعاليق. زعما راه وريت ال produit، عاود وريتو، بلاتي نوريكم، انتظروا بلاتي. او product صراحه. المهم هادشي من بعد ونقول لكم، وماشي غير انا، غيقولوا لكم الناس اللي غيجربوه. product غادي يكون شي حاجة بحال هكا. ف sommeil، qualité د الناس مزيان، ندير لكم live بحال هكا. المهم هذا هو بابا ديال العينين. بالنسبة لل paiement غادي يكونوا بزاف ديال الحوايج، غيكون PayPal بطبيعة الحال، لا Western Union زايد في فلوس فما غاديش يكون. الحوايج اللي غادي يكون فهو غادي نعتمدوا على ال CIH. علاش زعما ال CIH؟ حيت غادي تمشيو تخلصوا غير درهم، و CIH موجودة في بزاف ديال الحوايج. لا هادشي donc هما هادو، ومن بعد غادي تشوفوا كلشي. شكرا شكرا بزاف للناس اللي حضروا. شكرا شكرا الناس اللي عجبهم ال produit، حتى الناس اللي ما عجبهمش ال produit ما زعما من حقكم، ما جيتش قلت لك هاك شري ولا نقتلي. وشكرا شكرا على الحضور ديالكم. المهم هو هذا، كان معكم صابر fitness بالدارجه، وغنبقى معكم ديما وبالدارجه. المهم ندوزو للستوريات دابا.